السلام عليكم. اليوم غنوريكم كيفاش تربطو Resend مع ال domaine ديالكم في Namecheap باش تصيفطوا الايميلات بسمية ال business ديالكم. اولا غادي دير add domain. هنا فايت ليا ضفت ال domaine ديالي، ها هو. غادي يعطيك هاد record. هنا غادي تكوبي هاد record، غتكوبي بحال هكا. غادي تجي ل advanced DNS في ال domaine ديالك. هنا انا كما كتشوف راه كوبيتهم، هما صيبتهم هنا كاملين ثلاثة صافي. وكتكليك على verify. ها هو انا status ديال ال domaine عندي راه verified. كتجي هنا كدير add new record، تنزل هنا text، كدير هنا هكا وكتكوبي الكود كيعطيك Resend. غترجع Resend، غادي تكليك على verify. صافي ال domaine ها هو انا عندي راه verified. الا بغيت تصايب مثلا حتى في ال password غادي خصك واحد ال token، غتجي ال API keys، غدير create new، create API، تسمي كما بغيتي، تعطي شي name هنا صافي. وغادي دير add. هاد ال token اللي كيعطيك هنا هو ال password اللي غادي تستعمله. ها هو انا غادي نعطيكم ها هما المعلومات. هنا غدير كيف غدير في SMTP، غادي host غدير هذا smtp.resend.com. هنا غدير 587 في ال port، سيكون غادي تخليها false. في user غدير غير Resend. في ال token ها هو ال token هذا في ال password غدير ال token API هو هذا. وما تنساش اهم حاجه SMTP from، غدير name، غدير السميه مثلا ديال ال business ديالك. وفهنا ما تنساش هنا ال domaine ديالك، ال domaine ديالك اللي دخلتي في هنا domains، غدير ضروري ال domaine هذا، دير بحال هكا بحال هكا، غدير no reply ولا شي حاجه. المهم هذا هو الشرح ديال اليوم كيفاش تربط النطاق ديالك مع خدمة الايميلات ديال Resend. تهلاو.